جماعة الأصحاب هذه تتعاطى شرابا لعلاج السعال، لكنهم مرضى من نوع آخر. هم مدمنون على مادة الكوديين المخدرة المتواجدة في هذا الدواء المنتشر في نيجيريا. تارة يخلطونه بمشروبات غازية، وتارة أخرى يشربونه مباشرة من القنينة. جون ضمن هؤلاء لجأ إلى الإدمان بسبب مشاكل اجتماعية. حصلت على شهادتي الجامعية عام 2015 وأديت الخدمة الوطنية، لكنني من حينها لم أعثر على عمل. أستهلك المخدرات منذ 3 أعوام. أحيانا أتناولها لأطمئن بعض الشيء لأنني أصبت بصدمة. اليوم لم أعد أثق في نفسي ولا أستطيع العودة إلى مدينتي. تفشي ظاهرة استهلاك الأدوية كمخدرات في نيجيريا دفعت السلطات إلى سحب مليوني قنينة شراب لعلاج السعال تتضمن مادة الكوديين من الصيدليات. الحكومة النيجيرية كانت منعت في بداية السنة استيراد هذا النوع من الأدوية. هذا الخبير في قطاع الصحة النفسية يؤكد أن هناك تحولاً في عادات الإدمان لدى الشباب في نيجيريا. في الآونة الأخيرة تغيرت عادات الإدمان بشكل كبير. لقد انتشرت ظاهرة استهلاك المواد الأفيونية في الأدوية، كما هو حال دواء ترامادول وشراب علاج السعال الذي يتضمن مادة الكوديين. إنه منتشر بشكل كبير خاصة لدى الفتيات وفي مؤسسات التعليم العالي. هنا في مستشفى الأمراض النفسية العديد من الشابات يعالجن من الإدمان على الأدوية المخدرة. سهولة الحصول على هذا النوع من المخدرات شجع على انتشار الإدمان في أوساطهن. عائشة واحدة منهن. لقد أدخلوني المستشفى لأنني مدمنة على مادة البنتازوسين. لم أكن أشعر بأنني على حال جيدة، فوصف لي الطبيب هذا الدواء، لكن بقيت أحقن نفسي بالدواء حتى بعد تحسن حالتي. لم أستطع التوقف عن استعماله لأنه سيطر على جسدي. منع الأدوية المتضمنة لمخدرات أضحى ضرورة ملحة بالنسبة إلى السلطات النيجيرية. السبب الرئيسي في استهلاك الشباب للمخدرات وخاصة المرتبطة بالمواد الأفيونية هو توافر أدوية من هذا النوع. أعتقد أنه قبل منع هذه الأدوية مؤخرا من طرف الحكومة النيجيرية كان من البساطة الحصول عليها، لأنها كانت متوفرة في كل مكان ويسهل اقتناؤها، على الرغم من أن القاعدة المفترض اتباعها هي أن يأمر الطبيب باستعمال هذه الأدوية من خلال وصفة طبية. الحكومة النيجيرية تأمل أن يغلق المنع الأبواب أمام انتشار المخدرات في أوساط السكان.